كيفاش بغيتيني انا نبغيك؟ كتساهمي وكتقلي بابا الحبس 30 عام، انت عارفه ما داير والو. احسنوا الاختيار. خصكم تشوفوا في الزواج بعدا. انا تعلمت واحد الحاجه، انا خصك تشوف بنادم اللي يقدر يكمل معاك، بنادم اللي يموت معاك، ما تشوفوش بزاف د الحوايج. حيتاش بابا نهار اللي دالو بلا ما كانش. خصكم تعرفوا بان كاينه مرا موراه، مرا مقده، فهمتوا؟ يعني ما كتفكرش في الماديات وما كتفكرش في راسها، كتفكر فيك انت. يعني مرا قوليها بوجهك حمر، يعني فاش تقولي لبنى وتقولي لاله مولاتي خصك تقولها بوجهك حمر، لان عطاتو واحد الاضافة كبيرة في حياته. كان ما كانش هي ما كانش غادي يوصل لهادشي اللي فيه هو دابا، كان مازال كيخسر في الفلوس، لدرجة انه فاش خداتو خرجت منه 90 مليون. وعلاش تعرض لذاك الظلم اصلا؟ بسبب مراته، لان كانت دايرة فيه حاله. تصوري معايا راجلك خدم، كان كيخدم بزاف د الحوايج، وفي التالي فاش يخرج، فاش تخرجيه نتيا تقولي ما كان كيدير حتى شي حاجة، تنكري خير. واخا هو ما كانش كيساعدك، على الاقل كان كيمشي يخدم يجيب جوج ريال ويجي يطيب لنا بها ويعيشنا وبزاف د الحوايج. ماني ما غادي نسمح لك، ماشي غادي نسمح لك عليه هو. في قلبي داكشي درتي له هازه في قلبي، ولكن علينا حنا، حتى حنايا تضرينا بزاف. ما وقف معايا حتى شي واحد في الوقت اللي احتاجيتك فيه. بطبيعة الحال وقف معايا بابا، وقف معايا دارنا اللي انا فيها دابا. ما غاديش نسامح المراة بغات تدخل بابا الحبس وبابا ما داير حتى شي حاجة، بغيتي تمينا فيه وتمي داك الدراري اللي عندك فيه، تغويكمش الفلوس وخنز الدنيا.